أعزائي التلاميذ والطلبة، مرحبا بكم في لاشين يوتيوب مازي ال وبريسيزامون في لا سيري دوكو غير بالفن. وغير بالفن غادي نكملوا ليكسبليكاسيون ديال لو 4 شابيتر اللي هو على لا ريغولاريزاسيون دي كونت دي برودوي اي شارج. يا لوغ ما تنساوش ديروا ابوني لاشين، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل الفائده. على بركة الله. من بعد ما شفنا لي شارج اي برودوي كونستاتي دافونس، سيت فوا غادي نشوفوا لي شارج ا بايي اي لي برودوي ا روسيفوار. نبداو مع لي شارج ا بايي. غادي نشوفوا واحد ليكزامبل كيقول لك le 12-12-2020 l'entreprise Hachimi a reçu des marchandises commandées le 1-12-2020 au prix de son fournisseur Ahmed. Le 31-12-2020, Ahmed n'a pas encore envoyé la facture à l'entreprise Hachimi, mais on estime son montant à 10 000 dirhams hors taxes et TVA 20%. Le 2 janvier 2021, la facture a été reçue d'un montant de 10 000 dirhams hors taxes. Travail à faire, c'est le fait d'enregistrer l'écriture de régularisation au 31-12-2020. غير بشويه غادي نعطي l'explication. يعني كيقول لك في هذه لوبيراسيون ديجا راه حنا كنهضروا على دو زيكزارسيس 2020 و 2021. غير هو كيقول لك اسيدي بان حنا دارت واحد لا كوموند في شهر 12 2020، ولكن لا ريسيبسيون دو بيان يعني فوقاش وصلت لا مارشانديز وصلت حتى لو 12 في شهر 12 2020 وصلت لا ريسيبسيون ديال لو بيان ديال المارشانديز، ولكن لا فاكتور ما وصلتش حتى لو 12 1 2020 حتى ل 12 في شهر 1 2021 ديزولي 2020 حتى 2021 عاد وصلت لا فاكتور. في هذا لو كا كتكون عندنا لا شارج اللي هي achat de marchandises il correspond à une charge engagée dans l'exercice en cours. يعني لان هاد لا شارج دارت في هاد ليكزارسيس اللي حنا فيه 2020 هو اللي جبنا فيه داك لي مارشانديز واستخدمناهم اي بور ليكيل لونتربريز نا با انكور ريسو دو لا فاكتور. يعني وصلاتها لا مارشانديز ولكن ما وصلاتش لا فاكتور. وراه معروف كنقولوا بان لو كونطابل ما يمكنلوش يدوز ليكريتور كونطابل اللي ما وصلاتوش البياس جوستيفيكاتيف. اي اون ميم طون عندنا سولون لو برينسيپ دو كونطابل دو سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس كل اكزارسيس كيتحمل لا شارج ديالو. هادشي راه شرحتوه في البارتي 1. هذا علاش في لو 31 12 2020 لونتربريز كيخصها دير واحد ليكريتور دو ريغولاريزاسيون. بالنسبه لا ديفينيسيون ديال لي شارج ا بايي كتقول لنا بان لي شارج ا بايي سون دي شارج اللي هما ليي دو سيت اكزارسيس يعني ليكزارسيس اون كور مي نون انكور كونطابيليزي لا كونطابيليتي ديالهم ما دارتش. غادي نشوفوا دابا لو برينسيپ دو ريغولاريزاسيون اللي نديرو حنا في لو 31 12 ان وهو اللي مطالبين به. يعني عندنا واحد ليكريتور كدار في لو 31 12 ان هي اللي مطالبين بها، و اون ليكريتور اللي كدار في لو 1 1 ان بلس 1 وهذه غير باش كنشرح بها، يعني ما مطالبينش ديروها مي كنشرحوا بها شنو كيوقع غيالمون في لا كونطابيليتي. اذا في لو 31 12 ان لو كونطابل اش غادي يدير؟ الوغ il va ديبيتي في الديبي غادي يديبيتي واحد لو كونت دو شارج كونسيرني، يعني اللي هو داك الشارج ا بايي سواء غتكون اشا مارشانديز ولا لوايي ولا المهم لا شارج اللي حنا خدامين عليها دابا اللي هي في لا كلاس 6 سوف لي ار اكوردي. حنا غنشوفوا هادشي من بعد. اي اون كريديت لان دي كونت سويفون اللي هما غادي يبداو ب 44 وكيساليو ب 7 44 ولا درنا الواحد يعني 44 17 تكون هي فورنيسور فاكتور نون بارفون. 44 27 غتكون ار ا اكوردي افوار ا ايطابلير. الا درنا 3 غنخرجوا في لو كونت اللي هو شارج دو بيرسونيل ا بايي. 4 غادي نخرجوا في شارج سوسيال ا بايي. 5 ايتا امبو اي تاكس ا بايي. الا درنا 8 غيكون عندنا دي تقاشاشي او زوتر كريونسي. و لو كونت 44 93 هذا فيه انتيري كورو اي نون ايشو ا بايي. هذه غير باش نسهل عليكم انكم تميموريزيو لي كونت. اي في لو ا 1 ان بلس 1 غادي نانيليو داك ليكريتور اللي درنا في لو 31 12 ان. سي ان جو ديكريتور اصلا لو 30 فاش كنهضر بحال فاش كتقولوا في راس العام كتكون مثلا 31 شهر 12 2020 بعد ساعات قليله كدير 12 الليل وشويه كندخلوا في 1 2021 وفويا راه سي ان جو ديكريتور اللي كيدار. مي حنا مطالبين بالكريتور اللي كدار في لو 31 12 ان. بالنسبه ليكزامبل اللي عندنا فايفيكتيفمون غادي نحطوا لا دات 31 12 2020 l'écriture de régularisation اللي غنديرو. on va débiter un compte de charge اللي هو سي لو كونت 61 11 achat de marchandises ب 10 000 dirhams 10000 درهم لو مونطون ديالو hors taxe. عندنا عليه التيفيا ضروري اللي هي ايتا تيفيا récupérable sur charge لو كونت 34 552 ب 2000 درهم. on va créditer un compte اللي هو 44 17 fournisseur facture non parvenue ب 12000 درهم. وهكا غيكون عندنا في الليبيلي régularisation des marchandises reçues sans facture. باينه يعني دابا كنديروا غير ريغولاريزاسيون ديال واحد لي مارشانديز اللي وصلونا ولكن بلا فاكتور. غادي نشوفوا من بعد داك لو كا بارتيكولير اللي قلنا سوف لي ار اكوردي. في هذا لو كا غنهضروا على واحد ليكزامبل. الوغ كيقول لك sur les achats effectués par le client Jawad pour un montant de 350 dirhams l'entreprise va accorder une ristourne de 2,5%. La facture d'avoir n'a pas encore été établie. يعني في هذا لو كا l'entreprise ديالنا عطات لو كليون جواد واحد الريستورن اور فاكتور واللي من بعد غتصيفط له الفاكتور افوار واللي وصلنا لو 31 12 2020 ومازال ما دارتش ليطابليسمون ديال داك لا فاكتور.
هذا علاش ضروري ما ندوزو l'écriture de régularisation. بالنسبه لي RRR accordé par l'entreprise هما راه ce sont des charges à l'entreprise ولكن كيتحسبوا لو كونت عندهم لو كونت ديالهم كونسيرني ليهم كيكون في لا كلاس 7 داكور اللي هو 71 19 RRR accordé par l'entreprise واللي غيكون لو مونطون ديالهم هما 8750 درهم حسبنا ديجا لو مونطون 2.5 من لو مونطون توتال ديال لا مارشانديز والتي عليهم 20% اللي غتعطينا ايطا تي فاكتوري 54 1750 درهم ايطا تي فاكتوري سيت فوا ردوا بالكم هاد ليكريتور لانها سي شويه عندها واحد المهم خاصه هذا علاش درتها بوحدها باش تفكروها وعندنا في الكريدي اون فا كريديتي لو كونت 44 27 اللي هو ار اكوردي افوار ايتابليغ بلو مونطون ديال 10500 درهم وفي الليبيل ديالنا غتكون عندنا ريغولاريزاسيون دان ريستورن برومي او كليون جواد دابا غندوزو نشوفوا لي برودوي ا ريسيفوار نشوفوا ان اكزامبل يا سيدي كيقول لك بان عندنا في لو 22 2020 l'entreprise Hashimi a livré des marchandises à son client Ali d'un montant de 12 500 dirhams hors taxe TVA 20%. Le 31/12/2020 l'entreprise n'a pas encore établi la facture ou le 2 janvier 2021 la facture a été envoyée d'un montant de 12 500 dirhams hors taxe وحنا خصنا نديرو l'écriture de régularisation في 31/12/N يعني تقريبا بحال لو كا ديال لي شارج ابي اللي شفنا حنا دارت لا ليفريزون سيت فوا يعني ليفرينا سميتو لي مارشانديز لو كليون ديالنا في لو 20 في 20 في شهر 12 2020 ولكن لا فاكتور ما صيفطناها حتى ل 2021 اللي صيفطناها في 12 1 2021 هذا وصلاتو لا فاكتور هذا علاش حتى حنا عملنا سيت ان برودوي اللي هو لي ليكزارسيس اون كور داك ليكزارسيس اللي حنا فيه في 2020 في لو 31/12/2020 ديزولي كيخصنا نديرو واحد ليكريتور دو ريغولاريزاسيون بالنسبه لا ديفينيسيون كيقولنا بان سو سون هذا راه سي سون لي برودوي ا ريسيفوار امبوتابل ا ليكزارسيس اون كور يعني داخلين في ليكزارسيس اللي حنا فيه مي دون لو مونطون نا با ايتي انريجستري دون لي كونت دو لونتربريز بما اننا ما درناش لا فاكتور وما صيفطناهاش لو كليون ديالنا ليكريتور كونطابل ما دارتش هذا علاش في 31/12 كيخصنا نديرو واحد ليكريتور دو ريغولاريزاسيون غنشوفوا لو برانسيپ كونطابل ديالها بالنسبه لهذا البرانسيپ دو ريغولاريزاسيون دي برودوي ا ريسيفوار كيقول لك في 31/12 كان ديبيتيو لان دي كونت سويفون اللي غيكونوا كيبداو ب 34 كيسالي ب 7 الا كانت 34 17 غيكون لي RRR à obtenir, avoir, non encore reçu. 34/27 client facture à établir et créance sur travaux non encore facturés. 34/67 créance rattachée au compte d'associé. 34/87 créance rattachée au compte débiteur. Et 34/93 intérêt pour eux et non échu à percevoir. هادو هما لي كونت ودرنا هاد الطريقه باش انكم تقدر تميموريزي لي كونت يبقاو في بالك. On va créditer un compte de produits concernés, un compte de la classe 7. Sauf les RRR d'accord ومن بعد في لو 1 N+1 كيف ما العاده غادي نانيليو ليكريتور اللي درنا في لو 31/12 N اللي حنا ما معنيينش بهاد ما مطلوباش منا غنشوفوا بالنسبه ليكزومبل ديالنا شنو غيدار الوغ عندنا في لو اون فا ديبيتي كيما قلنا ان كونت اللي دابا سيت فوا بان عندنا ريلاسيون دي مارشانديز اللي لا فاكتور ما n'a pas été établi يعني غادي نديرو 34/27 اللي غتكون client facture à établir et créance sur travaux non encore facturés يعني في الديبت ان مونطون ديال 15000 درهم وفي الكريدي غيكون عندنا 71/11 اللي هو فونت دو مارشانديز 12000 درهم و500 واللي 20% ديال التيفيا اللي بيان سور في لو كونت 4455 ايطا تيفيا فاكتوري 2500 درهم الا جمعناهم غادي نطيحوا ب 15000 درهم اللي درنا الفوق هكا غيكون عندنا في الليبيلي لا ريغولاريزاسيون دي مارشانديز ليفري مي سون فاكتور صافي ندوزو نشوفوا دابا لو كا اللي هو بارتيكولير ديال لي RRR ا اوبتونير D'accord. Alors cette fois, même si il s'agit d'un compte de produit, on va obtenir une réduction. Un compte qui compte la classe 6. بالنسبة l'exemple, il y a bien le 22/2020, l'entreprise SE شرات des marchandises d'un montant ديال 100,000 dirhams hors taxe au prix de son fournisseur Karimi qui lui a promis واحد الغبي ديال 3%. Le 31/12/2020, l'entreprise n'a pas encore reçu la facture ديال l'avoir ديال الغبي. La facture de الغبي ما وصلاتهاش. وفوقاش وصلات حتى 8 في 1/2021 عاد وصلاتها la facture avoir numéro A3. هذا علاش في le 31/12/2020 كيخصها دير l'écriture de régularisation. Cette fois, on va débiter un compte اللي هو يكون ديال 34/17 avoir non encore reçu RR a obtenu 3600 درهم le montant ديال لو غاب اللي هو 3% من لو مونطون توتال ديال المارشانديز اللي تباع بلوس TVA بيان سور ومن بعد غادي نكريديتيو لو كونت ديال لا كلاس 6 اللي غيكون دابا 61/19 RRR obtenu sur achat de marchandises 3000 درهم ولو كونت 345/52 اللي هو ايتا TVA récupérable sur charge 20% اللي تكون هي 600 درهم وفي الليبيل ديالنا غيكون عندنا ريغولاريزاسيون دو رابي برومي بار لو فورنيسور كريم سي بون اي الوغ اسيادنا هكا غيكون لو كور ديالنا على لا ريغولاريزاسيون دي كونت دي برودوي شارج سهله كنتمنى ان الانفورماسيون تكون وصلتكم بسلاسه كنتمنى لكم التوفيق والنجاح ونلقانا في فيديو ماجي ان شاء الله ابيانتو